Anummaan kunu eenyu'an barbaadeetiin fuudhaba bubbee baaraa dhufaa dabra maaliifin wajjiniin sirba dagadhee tahuu kan kooti muslimaa ilma islaamaa hunda moodeelaan eeggadhu qaba moodeela caalamaa hidhannoon koo muhammadii sayyidaa ashraf alkhalqii hidhannoon kiyya cumarii ey عمر الفاروقي هيدانون كي يا عمري ey عمر الفاروقي ربنا علما نفكني تنوتي ورابرنو قمدي ربي ديبني ولا لا خيسها بانو قرآن ربي بروداف مدلتين هاهدنو دالوتا ولا لاندوفي خارجتي هافهنتانو قرآن برجو فنان أسجرا دقيا نمو مجلسني دار السلامي خرا وربتو نمو مجلسني دار السلامي خرا وربتو نمو نو إسلام قدوة كمنا هيدنو جلدي مني خاتم الأنبياء دا محمد الأميني إيسا جالنا سابوچه مخنقوفون هما بيني إتين بونا جلدمنا أكامي إتين بوني إيسا جالنا سابوچه مخنقوفون هما بيني إتين بونا جلدمنا أكامي إتين بوني جرادا بداس ربي أركتشونو إسلام ما ويا خيسا هنكاينو تندلو تاتي غنما ختامي الرفقانو بارني الرجرانا إلهي جاء رضيتو لكم الإسلام دينا ختامي الرفقانو بارني الرجرانا إلهي جاء رضيتو لكم الإسلام دينا.